فجأة كده بقيت مش عايز أكلم حد، مش عارف أشرح، ما عنديش سبب واضح أقوله، بس جسمي رفض. مش وحاشة فيا، مش إني اتغيرت، بس في ناس بتاخد منك وهي مش حتى واخدة بالها، وانت كل يوم تقوم تبتسم تتكلم تسأل عليهم، وفي الآخر لما بتيجي تتكلم انت ما تلاقيش حق. فدماغك شافت ده قبلك وقررت تحميك، مش بتعاقبك بس بتخليك صعب، بتقولك استريح شوية، انت تعبت. الانسحاب ده مش عيب، ده علامة انك لسه حاسس، انك لسه عندك حاجة تستاهل تتحمي. انت مش بتهرب من الناس، انت بترجع لنفسك.